قصيدة قصة حقيقية في الحرب العراقية الإيرانية. تأسر أسير عند القوات الإيرانية وأرض الحرام، فوصل أهله بأنه استشهد. بعد مرور من الزمن رجع الأسير وشاف بأنه أخوه متزوج زوجته وعندهم طفل. فعلى لسان الأسير: انفتح باب الأسر والفرحة بي تزيد، وتتسابق ضحكتي وتنتظر ملقى. وصلت البيت وانا من الفرح غرقان، وفوق اشتافي تلقى الرقصة متعلقة. وفجأة تفاجأت للما حسبت حساب، وذيك الضحكة طاحت ماتت بخنقة. شفت موقف يقشعر حت جلد الهدوم، شفت موقف يقشعر حت جلد الهدوم. مرتي بصف اخوي بزنده متشبقه، وشفت طفل بحضنها ووجه اخويا تقول، وشفت طفل بحضنها ووجه اخويا تقول ماما يصيح وذب على الصدر حلقة. بوقتها استوعبت معنى الاسير شلون بعد ما اسير احس اجدامي متسحقه. بوقتها استوعبت معنى الاسير شلون بعد ما اسير احس اجدامي متسحقه. طحت مو على الارض القاع فوق تصير، طحت زفة عرس بلسان مطلقه. الله عليك. طحت مو على الارض القاع فوق تصير، طحت زفة عرس بلسان مطلقه. وانا الحنيت جيت لقيت متحنين، انا الحنيت جيت لقيت متحنين، مو بصبع جفوفه وكأنها محترقه. ومن شافوني بالعو روحهم يا ريج، ومن شافوني بالعو روحهم يا ريج. الهلا قالوها شهقه و100,000 شهقه، يضحكون وحلقهم يرجف ويبكون، مشاعرهم تموت سهلة على التفقه. الله.